السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعينا أحباب أثاث الثقة. اليوم لبينا الطالب تاعكم وعاودنا صنعنا لكم غرفة نوم الفانوس اللي طالما طالبتونا بإعادة تصنيعها. بصح خاوتنا ماشي اللي راكم تشوفوا فيها في الصورة، طورنا في l'armoire تاعها، طورنا في le style تاعها، طورنا même في la coiffeuse تاعها، في القاعدات الزجاجية. بعد ما كان الزجاجية درنا لكم le faux marbre اللي راهو très très à la mode. نخلوكم مع العرض تاعها مع الأخ أسامة اللي راح يعطيكم توضيحات أكثر. ان شاء الله تنال اعجابكم غرفة نوم الفانوس بنسختها الجديدة المطورة. الله يحفظكم خوتنا، مشاهدة ممتعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours في صفحة اثاث ثقة. كما وعدناكم toujours اثاث ثقة غير جديد خوتنا، ومرحبا بكم في صفحة كما نقولوا احنا اثاث ثقة ومن قناة اثاث ثقة. وكما وعدناكم خوتي toujours كاين جديد وربي يحفظكم لينا. واليوم جينا وجبنا لكم الموديل فانوس اللي كنتوا تعرفوا les fans تاعنا القدم خوتنا، طورنا فيه يعني حاجة ما شاء الله وحاجه propre وحاجه نقية وتساعدكم بزاف وسومه ما شاء الله. خوتي تفضلوا معنا proposer لكم الفانوس خوتنا، مرحبا بكم تفضلوا. اللي فيها métrage تاعها 2 متر 40، la hauteur تاعها 2 متر 22 كيما راكم تشوفوا فيها 3 portes coulissantes خوتي. ال dessin تاعها يعني هنايا بالورقة تاعها حاجة ما شاء الله. عندك فيها ال LED من تحت خوتنا كيما راكم تشوفوا، فيها 3 spots خوتي bleus، حاجة ما شاء الله bien finie. الزجاج تاعها خوتنا برونز كيما راكم تشوفوا فيه، خدمناها طورنا فيها ب l'incision تحت خوتنا. فيها deux tiroirs خوتي bien finis، finition ما شاء الله لداخل les coulisses importation. وهذا ال deuxième خوتنا. اثاث ثقة toujours كاين جديد و toujours نديرو لكم قسطوكم خوتنا، ومرحبا بكم معنا خوتنا. كيما راكم تشوفوا فيها l'armoire، فيها double balle تحتها جاية جاية ما شاء الله. ال motif تاعها شباب بزاف خوتنا. بسم الله نبداو داخل خوتي. فيها quatre étagères، quatre étagères حبي يقول 5 دفات يعني ترفد ما شاء الله. ال panneau تاعها qualité خوتنا يعني حاجة bien finie. الراية تاعها importation. عندك في ال milieu خوتنا فيها la traîne يعني حاجة ما شاء الله خوتنا. كيما هاد la chambre طورناها لكم، فيها deux visages خوتنا كيما راكم تشوفوها هكذا، يعني اللي حاب يستاليها هكذا يستاليها هكذا خوتنا. شابه بزاف بزاف كيما يقول لك ما شاء الله خوتي، finition تاعها ما شاء الله. وكيما راكم في اثاث ثقة يعني ما تنساوش les abonnés و les j'aime و les commentaires خوتنا، يعني قعدوا معنا ولا غير عائلة واحدة خوتي. ومرحبا بكم في اي وقت وزورونا المحل خوتنا. présenter لكم le lit تاعها، le lit تاعها اللي فيه 1.60 sur 1.90 يعني ب lit تاع حاجة ما شاء الله. كيما يقول لك هنا petit dossier تاعو خوتنا كاع في l'anti-tache، فيه les pieds يعني حاجة شابه. cadrement تاعو كاع anti-tache خوتنا، فيه هكذا متر وستين وهكذا فيه متر وتسعين. وال fond تاعو خوتي ش مخدوم يا ودي هبال قوة في الشباب كيما يقول لك. عندك finition تاعو ما شاء الله. عندك فيها التاج هنا بال doré خوتنا، طورناها ما شاء الله خوتنا. الفانوس هذا اللي des chambres فانوس عنده مادة خوتي، صدقوني غير عنده مادة. اتفضلوا معايا présenter لكم table de nuit. table de nuit تاعها شابه بزاف ما شاء الله. خدمناها لكم هنا، طورناها لكم ما تقولوا حتى واحد، خدمناها لكم بال faux marbre يعني حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيها. زجاج مول المراية، التاج اللي درناه هنا درناه في les lits خاوتنا يعني bien fini كيما راكم تشوفوا فيه finition. وحاجه واحدة اخرى نزيد نعلمكم بها، خدمنا deux façades خاوتي، يعني التاج اللي كاين هنا كاين هنا جاية مرفوده على القاعة. tiroir تاعها لداخل bien fini، حبي يقول cosmétique complet يجي لداخل خاوتنا. ريحوا معنا présenter لكم دوكا coiffeuse تاعها. coiffeuse تاعها خاوتي كيما راكم تشوفوا فيها يعني حاجة ما شاء الله، les motifs bien fini، la couleur تاعها بزاف شابه خاوتنا. رواحوا لينا المحل وتشوفوا finition باش تعرفوا بلي اثاث ثقة finition وصحة خوتي كيما راكم تشوفوا فيها في la vidéo كيما راهي قدامكم خاوتنا. و coiffeuse هذه خدمنا la قاعدة تاعها بال faux marbre خاوتنا. وكاين واحد النقطة خدمناها 3 façades خوتي، 3 façades coiffeuse، 3 façades خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. تفضلوا خدمنا بال faux marbre، هذا حنا اللي دخلنا للسوق خاوتنا. هذه فيها tiroir secret خاوتي، هاوليك شوية ذهوبات وكاع تعرف، وفيها 3 tiroirs bien finis لداخل خاوتي كيما راكم تشوفوا هكذا، يعني حاجة ما شاء الله. فيها ال LED مول المراية خاوتي. toujours نقعدوا مع التاج اللي درناه في ال coiffeuse راه في le lit، في les tables de nuit خاوتنا. كنتو مع la chambre فانوس وخاوتنا. دوكا كيما يقول لك فيها، اقعدوا معنا دوك تشوفوها مظلامه خاوتي. كيما راكم تشوفوا خاوتي، النظرة الليلية تاعها يعني بزاف شابه خاوتنا، ماشي l'éclairage تاعها يعني قاصح قاصح بزاف خاوتنا، حاجة خفيفة simple ما شاء الله في ال bleu كيما راكم تشوفوا فيها. فيها trois spots الفوق خاوتي، عندك فيها ال LED هنا تحت خاوتنا يعني ما شاء الله، وعندك LED في les tables de nuit خاوتنا. تفضلوا معنا كيما راكم تشوفوا فيها لهنا خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله، حاجة خفيفة في ال simple. نزيدو نبريزونتيو لكم خاوتنا coiffeuse تاعها. coiffeuse تاعها كيما راكم تشوفوا فيها يعني ما شاء الله bien finie، حاجة top قوة في الشباب في الواعر. والسعر تاع هاد la chambre خاوتنا اتواسي 16 مليون و800، 16 مليون 800 خاوتنا. فيها النقل والتركيب يعني، وكما يقول لك livraison 48 ولاية. ومرحبا بكم عندنا في اثاث ثقة خاوتنا. وال pack اللي راكم تعرفوه خاوتنا، يعني ال pack تاعنا اللي هو يقعد toujours promotion خاوتي، اللي فيه matelas D 30، sommier coffret، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند خاوتنا، يعني 3 ملايين. راهو l'affaire ال pack تاعنا خاوتنا، يعني en tout تسقام لك 19 مليون و800 و transport و montage 48 ولاية خاوتي. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr، وراكم في القلب وتهلاو في روحتكم. سلام.